أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يصب من فوق رؤوسهم الحميم يصهر به ما في بطونهم والجلود ولهم مقامع من حديد. يا اخواني تخيل شيخ نايف بس. ولهم مقامع من حديد. الحين هم يضربون بالمقامع يشردون، نسأل الله العافية والسلام. ولهم مقامع من حديد كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم أعيدوا فيها وذوقوا عذاب الحريق. اخوان مستوعبين؟ لباس نار، سرابيلهم من قطران من نار، وشرابهم نار، وأكلهم نار، وفراشهم نار، ولحافهم نار، وكل شيء في حواليهم من نار. الأمنية الثالثة، والله يا أخوان الأمنية الثالثة تجعل الإنسان يقول اللهم اعتق رقبتي من النار. إيش هي الأمنية الثالثة؟ وقال الذين في النار، بالله يا شيخ نايف وانت تسمع، وقال الذين في النار. إخواني يطلبون هذا الطلب، هم الآن في عذاب، يطلبون الطلب الثالث من بقية الملائكة خزنة النار. إيش هو الطلب؟ اسمعوا. وقال الذين في النار لخزنة جهنم ادعوا ربكم يخفف عنا يوما من العذاب. قالوا أولم تك تأتيكم رسلكم بالبينات؟ قالوا بلى. قالوا فادعوا وما دعاء الكافرين إلا في ضلال. يا اخوان بعد آلاف وممكن ملايين السنين ايش يتمنون؟ يتمنون إجازة واحدة، إجازة يوم واحد بس يتخفف عنهم العذاب، ومع ذلك ما يخفف عنهم، عذاب مستمر إلى ما لا نهاية. الأمنية الأولى ربنا أخرجنا منها، قال اخسئوا فيها ولا تكلمون. الثانية يا مالك ليقضي علينا ربك، قال إنكم ماكثون. الثالثة ادعوا ربكم يخفف عنا يوما من العذاب. اسمع الرابعة ما يطلبونها من الملائكة ولا يطلبونها من الله، الرابعة يطلبونها من مين؟ تدري يطلبونها من مين؟ ينظرون لأهل الجنة ويطالعون لأهل الجنة فيطلبون منهم الأمنية الرابعة. ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة أن أفيضوا علينا من الماء. يبغون موية. أن أفيضوا علينا من الماء، أن أفيضوا علينا من الماء أو مما رزقكم الله. قالوا إن الله حرمهما على الكافرين. الماء والرزق، هذا الأكل والطعام، الله حرمها على مين؟ على مين؟ الكافرين.